قبل ما نبدأ خليني نسألك سؤال واحد. تعرف علاش الأسد ما يخافش من نباح الكلاب؟ مش لأنه أصم، بل لأنه يعرف قيمته. واليوم جانا النباح من بعيد، من وراء الشاشات، من وراء الدولارات، من وراء الأوامر، وسميته بالنباح لأنه ما يستهلش تسمية كلام. لكن قبل ما نكشفك وقبل ما نفتحك يا شوقي بن زهرة، خليني نحكي لك على رجل قضى عمره في السجن وهو يضحك في وجه جلاده، رجل قال كلمة الحق في وجه المستدمر وما ارتجفتش يده، اسمه الطيب العقبي. وسأرجع إليه في هذه الحلقة في لحظات ستجعل كل من يسمعها يقف. لكن دعني أحكي لك عن الشر الخامس. إمبراطور أوروبا كلها جاء بأسطول لا يحصى، بمدافع تهز البحار، بجنود يعتقدون أنهم يفتحون المدينة. خرج من الجزائر هاربا مكسورا مبللا بمياه المتوسط، بمياه الهسيمة. فكيف لشوقي أن يفعل ما عجز عنه شارل الخامس؟ ابقوا معنا، الجواب رايح يصدمكم. سلام الحباب، اليوم مش حلقة عادية. اليوم وقفت نهار كامل نفكر، قلت في روحي واش لازم نرد مش لازم نسكت. ثم جاءني الجواب، لا ردا إلا أن يليق بالجزائر أن تتكلم عن نفسها وتترك القسم يشوف كيفاش يبان صغير أمام الجبال. خرج علينا شوقي بن زهرة، وأنا لن أطيل في ذكر اسمه لأن الأسماء الصغيرة لا تستحق مساحة في التاريخ. خرج علينا ليتكلم عن الجزائر، وأنا ما اندهشت من كلامه، دهشت من شيء واحد، دهشت كيف إنسان يبيع روحه بأوراق خضراء وبيضاء ويجلس أمام الكاميرا وما يحسش بالعار. يا ولد المأجور، لا يشعر بالعار لأنه دفع ضميره ثمن الراتب. تفجيرات إرهابية تفشل رسميا زيارة بابا الفاتيكان إلى الجزائر وتحولها إلى فضيحة كبرى بعدما راهن النظام الجزائري على هذه الزيارة لتلميع صورته، بعدما قال قائد الأركان شنقريحة بأن الإرهاب قضي عليه في الجزائر. لكن ما حدث اليوم في البوليدة يعني يكشف عكس. شفتوا كيفاش يتكلم؟ تفجيرات، كلمات كبيرة هذه. يا ولد الانفجار أسمدة فلاحية، حادث بسيط، حادث مؤلم نعم، وقلوبنا معهم في كل لحظة، لكن الذباب يحاول السيناريو أكشن هوليوود. اسمع ما سيادك وش يقولوا عن الجزائر وعن زيارة البابا إليها. رح ندوخك اليوم، مش تعرف الجزائر علاش جاها البابا. Vous avez vu le respect qu'il a eu, Léon XIV. Alors pour ceux qui ne savent pas qui est Léon XIV, c'est le pape. Il a été accueilli en Algérie, mais alors remarquablement bien. Et là-dessus, bravo, merci les Algériens, merci d'avoir accueilli le pape de cette manière-là. On peut pas enlever ça. Ça a été vraiment des images magnifiques. D'ailleurs, Léon XIV remercie énormément les Algériens. Vraiment, merci vraiment aux Algériens pour cet accueil magnifique. Dans cette vidéo, je tenais à parler des Algériens. Pourquoi? Tout simplement pour les remercier. Les remercier de l'accueil tellement chaleureux qu'ils ont offert à Léon XIV. Pour ceux qui ne savent pas de qui je parle du pape Léon XIV, le souverain pontife de l'Église catholique. Oui, parce qu'en ce moment, il est en Algérie et il a reçu un accueil tellement chaleureux, avec tellement de respect de la part des Algériens qui vivent en Algérie. Regardez-moi cette image. Hey, c'est la meilleure image de 2026, les gars. C'est incroyable. Un musulman, un imam, comme on dit, avec un chrétien, le pape Léon XIV, dans une mosquée, la 3e plus grande mosquée au monde. Et où? En Algérie, ma gueule. Putain. Hey, vous imaginez même pas le poids de cette image, le geste qu'elle a fait l'Algérie pour les chrétiens et le message qu'elle a envoyé pour le monde entier.
Vous savez pas il y a quoi derrière tout ça. L'Algérie, c'est pas ce que vous croyez. Un mauvais pays, un pays contre les êtres humains, un pays islamiste, je sais pas quoi. Non, non. L'Algérie, c'est un pays qui respecte tout le monde. Les chrétiens, les juifs, ils manquent juste un rabbin et ils finissent le game. Bravo à l'Algérie et les médias qui essaient de salir l'Algérie et les dirigeants algériens. ما كنتش انا محتاج باش نسمع هذا الكلام، لاني نعرف قيمة بلادي، نعرف القدرة تاع بلادي، نعرف الكفاءة تاع بلادي، نعرف العظمة تاع بلادي. ما انت ما تعرفهاش. قل لي علاش برك؟ لانك تجهل تاريخ الجزائر، تجهل قيم الجزائر، مبادئ الجزائر، تجهل من هو الشعب الجزائري. هذا الشعب اللي خرج من رحم الثورة ما يتخدعش بسهولة. يحاولوا يشوشوا عقله لكن خايفين من شيء واحد: الوضوح. افهمني مليح يا شوقي، لما الشعب يفهم يبطل يخاف، ولما يبطل يخاف تنهار الامبراطوريات الورقية. وانا هنا لأجعلكم تفهمون. والآن وعدتكم بالطيب العقبي رحمه الله في زمن كان فيه الاستعمار فرنسي يعتقد أنه سيطمس الهوية الجزائرية إلى الأبد. كان هناك 4 علماء جعلوا من العلم سيفا والكلمة ذرعا: العلامة بن باديس والإبراهيمي والطيب العقبي والعرب التبسي. 4 رجال لا جيوش عندهم، لا مدافع، لا أساطيل، عندهم فقط شيء واحد: كلمة الحق في وجه الباطل. الطيب العقبي رحمه الله وأسكنه فسيح جناته سجنوه واتهموه بما لم يفعل، أرادوا كسر قلمه، فمن كسر القلم انكسر القضبان. لأن الرجل الذي يؤمن أن الجزائر رسالة لا يمكن أي سجن أن يحبس الحق، وهذا ما لم يفهمه شوقي بن زهرة أبدا. لأن الجزائر ليست دولة فقط، الجزائر مدرسة للرجولة، مصنعا للرجال، وقلعة حميدة في الوفاء. أنت يا شوقي لست جزائريا، والله وبالله وتالله. الجزائري جينات لا تباع ولا تشترى بالأورو. وأعود إلى شارل الخامس سنة 1541. إمبراطور الغرب كله جاء ب500 سفينة أو يزيدون، ب25,000 جندي، بحلم واحد: أن يسقط الجزائر. ولم تمضي 3 أيام حتى رأى رجاله يغرقون، ورأى أسطوله يتحطم. لم يكن عدو الجزائر من الشرق أو من الغرب، كان البحر نفسه ينتفض دفاعا عنها. ما أعظمك يا رب. والله تاريخ الجزائر يهلكني كلما أقلب صفحات التاريخ، أبحر في عالم ليس عالمنا، بين السطور أرى العجب. الجزائر محروسة يا شوقي، وأنت تعرف هذا، ولهذا تخاف. المأجور يعرف أن من يحاربها يخسر، لكنه يأخذ المال ويتظاهر أنه لا يعرف. وأنا لن أتكلم عن الجزائر بالأرقام ولا بالخرائط ولا بالإحصاءات، أتكلم عنها بطريقة واحدة فقط. أمي رحمها الله علمتني شيئا واحد قبل أن تغادر هذا العالم: الجزائر أمانة في رقبتك. وكل يوم لما اشتاق لوالدتي أرى الجزائر في كل شجرة، في كل زنيقة، في كل موجة تكسر الصخر، في كل جبل يشمخ، وفي كل امرأة جزائر تستيقظ باكرا تبكي أبطالا بلا ميكروفون ولا كاميرا. الأم الجزائرية مدرسة لا تبنى في الجامعات يا شوقي. أنت أصلا ما شربتش من هذا النبع، وهذا هو الفرق بيني وبينك. اسمع مليح هذا الكلام، كلام العقلاء، كلام اللي عمرك ما تفهمه. شبابنا اللي حرق في البحر ما خرجوش لأنهم يكرهون البلد، بل خرجوا خطراش كاين بعض المسؤولين فاشلين. حرق لأن وزير جوعه كما وزير تجارة يجوع الشعب طماطيش ب30,000 وهو يصدر فيها، لأن البيروقراطية أهانته،
لأن مسؤولا فاشلا جلس على الكرسي بالمحسوبية لا بالكفاءة. وأنا أقولها بكل صراحة، أنا ضد الفساد، حتى ولو كان في أعلى منصب قناتي ستكون له بالمرصاد. خليني نقول لك عبس عبرك يا شوقي، هذاك الشاب اللي حرق هو أول اللي يرفد السلاح، لأن الجزائر بالنسبة لي هي الروح. لكن الفرق بيني وبين شوقي، أنا أنتقد لأبني وهو ينتقد ليهدم. أنا أنتقد لأن الجزائر تستحق الأفضل، وهو ينتقد لأنه جيبه فاضي والشيك دياله تأخر. الجزائر اليوم ليست نفس الجزائر التي كان يتصورها أعداؤها. في مسار 2028 أو 2029 بإذن الله ستكون الجزائر فاعلا لا يمكن تجاهله في إعادة رسم خرائط النفوذ العالمي، من إفريقيا إلى المتوسط، من الغاز إلى الدبلوماسية، لأن الجزائر تملك ما لا تملكه الإمبراطوريات المصطنعة. تملك شعبا يؤمن بها أكثر ممن يؤمن بأي زعيم. راك تخرف وتطلق في بنابل، راك حاب تخربها وهي المحروسة من عند الله يا بن زهرة. أرواح نفهمك هذا إذا فهمته. زيارة البابا للجزائر ليست مجرد زيارة دينية، إنها رسالة للعالم أن الجزائر هذا البلد الإسلامي العريق قادر على استقبال العالم بصدر رحب، من موقع القوة لا ضعف، من موقع الندية لا التبعية. هذا ما يغيض المخزن، هذا ما يغيض من يريد أن تبقى الجزائر في دائرة الاتهام والشك. لأن الجزائر حين تتكلم بحكمة يصغر كل من كان يصرخ بالضجيج. يا شوقي، وما نكملش اسمك لأن التاريخ ما يحتاجش اسمك، لكن سيحتاج لاسم كل جزائري وقف في وجه الكذب وقال لا. الجزائر ليست خطا أحمر، الجزائر بالنسبة لنا هي العالم، هي الروح، هي الأكسجين الذي نتنفسه كل يوم، حتى صارت في نفسنا روحا. وأسرارها الربانية التي ذكرتها في البداية هي بسيطة، لكنها لن تفهمها بجهلك وببعدك عن الله. السر هو أن الله معها، وشعب يحمل الله في قلبه لا تهزمه لا قنبلة ولا دولارات ولا ميكروفون مدفوع. هذه هي الجزائر المحروسة، وأنا ابن هذه الأرض، ابن المجاهد، ابن الأم التي علمتني أن الجزائر أمانة سأظل أحمل هذه الأمانة حتى آخر نفس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأحباب ما تنسوش القناة بين أيديكم، بارتاجيو من فضلكم وشكرا.